مفيش مناسبة أحلى من الفرح في الوطن العربي. كل الناس اللي بتحبها حواليك عشان يحتفلوا معاك، بالرغم من اختلاف العادات والتقاليد من بلد لبلد، إلا إن الكل اتفق على حاجة واحدة. النهارده دخلتك ودي ليلة العمر ولازم تبقى جاهز. خد وهتدعيلي. ايه الاكل اللي المفروض الواحد ياكله ليله الدخله؟ استاكوزا من الغردقه، من العين الشمال بتاعت سمك اللقش من لبنان. بقول لك ايه، احنا جايين نبارك لعلي، الراجل هيتجوز بكره، فمش عايزاك تبوظ الليله بكلامك الغريب والفاضي عن الاكل النباتي ده. ماشي؟ لا. بص بقى، انت تاكل الجمبري ده كله، هو ده اللي بيجيب مفعول. واضرب حته الضن دي عشان ترم بيها عظمك. حمام محشي بقى عشان تحسين الاداء. انت عليك وعلى الكوارع. ايه ده؟ عندكم كمان كوارع في المغرب؟ الكوارع اصلا من المغرب. حبيبي هو داخل يتجوز ولا داخل يعمل لها بادي سلام؟ بس احتياطي برضه، خلي معاك الحبايه دي. لا هو بصراحة لو ده الأكل اللي بياكله هو فعلا محتاج الحبايتين. إيه يا جدعان؟ الموضوع بقى يبتدي في سن صغير قوي، لسه بدري عليكم. أنا عارف إن الموضوع ده ممكن يبقى محرج. الناس بتستخدم حبات، وصفات، حقن، تتجاهل أهم موضوع بيسبب الحتة ديت. هيقولوا لنا بقى المشكله في الاكل ولازم نغير فكرنا كله عن اللي بناكله واحنا فاهمين غلط. صاحبك ده مزاجه زينخ. حبيب قلبي. طب إيه رأيك بقى إن الأكل بالذات بيأثر على الأماكن الحساسة دي؟ أنا مبسوط إن الموضوع ده هو اتلفت انتباهكم. الحقيقة يا جماعة أنا النهارده كنت عايز أتكلم على أمراض القلب وعلاقتها بالأكل، لأن المشكلة اللي بتبتدي هنا تدي بوادر إنذار هنا اهوت. تدي بوادر انذار هنا. الحقيقة أنا النهارده كنت عايز أتكلم على القلب، ولكن قلب إيه وأمراض قلب إيه وحاجات مملة إيه، عشان كده دخلت المدخل التاني. جيبوا الدكتور عن جد، الراجل داخل العرس اليوم. يعرس؟ عند فرحي يعني يتجوز. بصوا يا جماعه، الحقيقه كان بودي ان انا اشرح لكم الموضوع ده هو زي كل مره بفيلم واجيب دكتور وخبير وتلفزيون، بس للاسف مفيش تلفزيون المره دي. اهو دلوقتي بقيتوا مهتمين؟ هنا كليفلاند. انا كنت هبتدي حياتي هنا كدكتور، بس للاسف مش مهم قصه حياتك، جيب الدكتور. Heart health is sexual health. دكتور كالدويل أسلستون هو مدير قسم الوقاية من أمراض القلب في كليفلاند كلينيك، وهو الرئيس السابق للجمعية الأمريكية لجراحة الغدد. دكتور أسلستون عنده أبحاث مهمة جداً عن تأثير الدايت في الوقاية والعلاج من أمراض القلب، لدرجة إن بيل كلينتون شخصياً أرجع له الفضل في تغيير نظام أكله بعد إصابته بأزمة قلبية واضطراره للخضوع لعملية جراحية. You know, Dr. Esselstyn looks great. He's about 10 years older than we are. بالمناسبة دكتور أسلستون بطل أولمبي سابق وكسب ذهبية التجديف مع منتخب أمريكا في أولمبياد ميلبورن لما كان لسه طالب في جامعة ييل. أفتكر إنه هو أحسن واحد يشرح لنا علاقة القلب بالمسائل. An erection is nothing more than engorgement of the penis with blood, and for that to happen, there has got to be a good working vascular system. Your lifestyle behavior can preserve your sexuality as long as you would like. One of the funny things that I find that 10 or 11 months after I've counseled them, I get a phone call. Dr. Esselstyn, this is Mr. So-and-so. I really thought I ought to call you because in the last month or two, something has come up. And I'm wondering if I don't owe you another check. يعني رفع العالم يعني. يمكن محتاجين نسمع تجربة شخصية حبتين. My name is Anthony, last name is Yan, 86 years old. 86 years young. Yeah, basically had a lot to do with the Dr. Esselstyn's program. 1988, I had a chest pain. And they look and they say, oh my God, that open heart surgery. So I had a 5 bypass leg. It didn't work. And he said, you know, before you do anything, you ought to go to see Dr. Esselstyn. He was very kind. You know, he said, if you want to join my program, he has a very simple rule. You have to do exactly I told you. And I noticed the difference. And I lost about 48 pounds. 48 pounds? Yeah. Wow.
And for all these years, I haven't had erections and anything like that for a long, long time. And later on, I find out everything related because it had to do with the vascular disease. And overall, my health is better. And you're still having the erections? Oh, yes, I'm 86 years old. 86 سنة مش محتاج ولا حباية ولا كابوريا ولا كوارع. 86 مش 26. ها؟ كل ده ولسه هسمع حد بيقول لي بس ده فوسفور. يعني الاستاكوزا مش نافعة؟ يا جماعة تونسيين لو عرف الناس قيمة الجزجير زرعوا فين؟ تحت السرير. ايوه كده. يعني ما ناكلش لحمة يا باسم. شفت؟ كآبتك وصلت المغرب. ايه يا عم الكلام ده؟ ضعف ومشاكل في القلب، العيال دي صغيره على الحاجات ديت يا باسم. للأسف هي دي الحقيقة. كم مرة شفت واحد صحته حلوة وبيلعب جيم ومعضل وفجأة في الثلاثينات ولا الأربعينات من سنه يطب ساكت. الناس صغيرة على أمراض القلب وصغيرة إنها تاخد فياجرا. الاتنين مرتبطين ببعض. صحيح، ده حتى الفياجرا أول ما طلعت كانت تجربة على دواء قلب. خبرة أنت. زي ما قلت اللي بتاكله له تمن. لو أنت فاكر إن الأسماك أو الفراخ البيضاء أحسن، الكلام ده مش صح قوي. عشان كده خلينا نرجع لنفس الدكتور، بس المرة دي بقى يكلمنا في تخصصه في القلب. لا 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 عايزين نكمل الموضوع. خليك كمل الموضوع. كمل. يعني أنتوا مش مهتمين بالقلب ومهتمين أكتر بالحنكلولو؟ حنكلولو ثمانيناتي قوي أنت. A lot of people say that this is a very restrictive, a very extreme form of diet. Look, this is no different than the diet that is eaten by half the planet Earth that does not have any cardiovascular disease. All you have to do to get a grasp on that is to look at some of the epidemiological studies. For instance, in 1951, Doctors Strom and Janssen decided to look at the death rate from heart attack and stroke in Norway during this period. So you start out in 1927, heart disease and stroke deaths in Norway going up. 1930 going up, 35 going up, 39, in come the Germans. They took away their livestock for their soldiers, their cattle, their sheep, their goats, their pigs, their chickens, their turkeys, gone. Suddenly these Western European nations were plant-based. And in Norway, 1939, the heart attack, deaths, and stroke, in come the Germans. 1940, it dropped. 1941, it dropped. 42, it dropped. Right up until the death of Adolf Hitler. As soon as there was the death of Adolf Hitler, back comes the meat, back comes the dairy, back come the strokes, back come the heart attacks. People think that they are safe, that the heart disease problem or the heart attack is a very delayed problem. That if I'm young, if I'm healthy, I play sports, I lift weights, I'm active, I run. I can eat whatever I want as long as it's a balanced diet and nothing will happen to me. And this is going to be something that I have to worry about when I'm 50 or 60 or 70 years old. 90% of heart attacks occur in the following. A situation, let's take for example that maybe there was a 35% blockage from a plaque. That's not going to give you any symptoms. You got to be over 75% blocked before you get symptoms. So here's a plaque, 37% blocking, no symptoms, but it ruptures. And now in a matter of minutes, as the clot starts to form, and the clot itself is self-propagating, now we go from 35% to 100%. Once that clot has totally 100% blocked the artery, all the downstream heart muscle is now suddenly totally deprived of oxygen and nutrients. It starts to die. That's your heart attack. خليني أشرح لكم الكلام المكلكع ده. الأوعية الدموية بتاعتنا متبطنة من جوه بحاجة اسمها endothelial cells. بس دي مش مجرد بطانة، دي خلايا حية وبتفرز مادة مهمة جدا اسمها نيتريك أوكسايد اللي بتحافظ على صحة الأوعية وتساعد على التمدد والتوسع بدل ما تتقفل وسيادتك يجيلك بعد الشر أزمة قلبية. وعلى فكرة المادة دي موجودة وبكميات في السبانخ والبنجر والبطيخ وجس وات الجرجير. ها؟ عرفتوا بقى ليه بنزرعه تحت السرير؟ الفكرة بقى لما سيادتك بتاكل منتجات حيوانية الاندوثيليال سيلز ديت بتتبهدل وإفراز النيتريك أوكسايد بيقل والدهون بتتراكم ببطء. لكن مش لازم تقفل الأوعية كلها، كفاية 30% من الأوعية دي وده كافي إن يحصل جلطة بسيطة فهوب تتقفل في ثانية. وعشان كده ده يفسر موضوع إن الناس اللي بتاكل لحمة وبتتمرن وتقول أنا زي الفل وفجأة بدون مقدمات يطبوا ساكتين. The good news is that this is a completely benign foodborne illness. And once you can get patients willing never again to have anything pass through their lips that is going to further trash an already train-wrecked endothelium that has given them that heart attack, what's exciting, the endothelial cells recover.
make enough nitric oxide so not only can we halt the disease, but we often see elements of disease reversal. It's really so gratifying and exciting when you empower your patients to be the locus of control, to absolutely annihilate this illness that is trying to take them out. برضه مفيش فايدة. لو عايز تساعد صاحبك قبل ليلة دخلته، ما تساعدوش بالحمام والاستاكوزا والفياجرا، ساعده إنه يغير حياته. خليه يدخل على الموقع بتاعنا ويجرب النظام لمدة 21 يوم، وجربه أنت كمان. يعني لو مش عشان قلبك، عشان الحنكلوت.